أهلا بكم. احنا كبشر نعيش على كوكب الأرض، نشوف أنه الحياة تبدو بالصورة العامة متناسقة مع هذا الكون، مو بمعنى الكمال لكن بمعنى أنها ممكنة. من الناحية العلمية يقدر عمر التوسع لكوننا المرصود بما يقارب 13.7 مليار سنة. عمر الشمس 4.6 مليار سنة. عمر الأرض 4.5 مليار سنة. ظهور الحياة على كوكب الأرض 3.7 مليار سنة. وأخيرا بعد كل هذا يظهر الإنسان العاقل تقريبا قبل 300 ألف سنة. يعني لو كل هذا الوقت ضغطناه في يوم واحد 24 ساعة، فالإنسان العاقل ما يظهر لا في الساعة الأخيرة ولا في الدقيقة الأخيرة، يظهر في آخر ثانيتين قبل منتصف الليل، بالضبط في الساعة 23 والدقيقة 59 و58.1 ثانية، يعني قبل منتصف الليل بحوالي 1.9 ثانية فقط. لو تريد تستوعب حجم هذه الأرقام، عد للمليون بدون توقف راح تحتاج حوالي 12 يوم. عد للمليار راح تحتاج أكثر من 30 سنة. نجي للفيزياء. بعض النماذج الفيزيائية تقول أي تغير في بعض القيم الأساسية اللي هي الثوابت الكونية، أي تغير في هذه القيم الأساسية قد يؤثر بشكل كبير على إمكانية تشكل النجوم والذرات والتعقيد بشكل عام. هذا ما يعني أن كل تغيير مستحيل، لا، ولا أنه يعني أن كل القيم حساسة بنفس الدرجة أبدا. بعض الثوابت تفترض إمكانية تغييرها ضمن نماذج نظرية ومحاكاة، تفترض إمكانية تغييرها، والنتيجة شو يكون عندنا؟ يكون هناك كون يشبه كوننا ويسمح بالحياة، لكن يبقى هذا مرتبط بفرضيات النموذج نفسه. عموما عدد الثوابت الأساسية تختلف حسب النموذج، ومن الثوابت الأساسية ممكن أن يشتق منها ثوابت فرعية أخرى. القيم الأساسية مثل سرعة الضوء، ثابت بلانك، ثابت الجاذبية، خصائص الجسيمات يعني شحنتها وكتلتها، ثوابت التفاعلات، هذه كلها تعد من المعايير الأساسية في النماذج الفيزيائية، لكن مثل ما قلنا عددها وتعريفها يختلف حسب الإطار النظري. بعض التغييرات في بعض هذه القيم، يعني مو كلها، في بعض هذه القيم حسب النماذج الحالية قد تؤدي إلى كون مختلف، وممكن تختفي أشكال التعقيد في هذا الكون، أشكال التعقيد اللي نعرفها في هذا الكون بعد التغيير، لأن شكل الكون الحالي مرتبط بهذه القيم. هنا تبنى حجة الضبط الدقيق. القيم تبدو ضمن نطاق واحد، القيم تظهر وتبدو ضمن نطاق واحد، وخارج هذا النطاق يختفي شكل الحياة والتعقيد اللي نعرفه، وهذا مو أمر عادي، لابد أن يكون له تفسير. هسه لهنا الملاحظة نفسها ما بها مشكلة، لكن الخطأ يبدأ من بعد الملاحظة. شو راح يصير؟ راح تصير قفزة أو انتقال من الكون يسمح بالحياة، الكون يسمح بالحياة، إلى الكون مضبوط من أجل الحياة. هذا انتقال من وصف إلى تفسير، من وصف إلى تفسير. لما أقول أن الكون يسمح بالحياة أنا دا أصف الواقع، لكن لما أقول الكون مضبوط لأجل الحياة أنا دا أضيف قصد، دا أضيف قصد. زين، هل هذا القصد موجود؟ ممكن، لكن ما يصير يدخل وكأنه نتيجة طبيعية. هذا يحتاج دليل إضافي، يحتاج جسر منطقي يربط الوصف بالقصد. حتى تقول مضبوط لازم تفترض أن القيم كان ممكن تكون بغير هذا الشكل، يعني لازم أكو بدائل حتى تقارن. إذا ما أكو بدائل حقيقية حتى تقارن فكلمة دقيق تفقد معناها. تقول دقيق، دقيق مقارنة بشنو؟ إذا الصورة العامة ما كان ممكن تكون إلا بهذا الشكل فماكو غرابة. الغرابة تبدأ فقط إذا كان هناك صورة أخرى ممكنة، ومع ذلك جاءت هذه الصورة بالذات. أي نتيجة نراها من الداخل
داخل الكون قد تبدو مناسبة لظهورنا فيها، لكن هذا لا يعني أبدا أنها صممت لأجلنا. إذن السؤال الحقيقي قبل كل شيء، هل هذه القيم الأساسية ممكنة التغيير فعلا أم لا؟ مو هل أقدر أتخيلها مختلفة، التخيل سهل، السؤال هل هي ممكنة التغيير في الواقع أصلا حتى أقول أنها مضبوطة؟ هنا ندخل منطقة ثانية، مو فيزياء فقط، ندخل إلى الميتافيزيقا، لأنك هسه تسأل شنو الممكن أصلا وشنو غير الممكن، وهذا مو سؤال تجريبي فقط، هذا السؤال عن معنى الإمكان نفسه. هنا أول تفكيك للحجة، هي مو حجة مباشرة مثل ما تعرض ببساطة، القيم دقيقة إذن تصميم، لا، بين المقدمة والنتيجة مساحة كاملة من الافتراضات. إذا تجاهلتها الحجة تظهر كأنها قوية، لكن إذا فتحت النقاش فيها راح تشوف حدودها. مو كل ما أقدر أتخيله يعني ممكن في الواقع، مو كل ما ممكن أتخيله يعني ممكن في الواقع، مو كل إمكان نحسبه على الورق يعني إمكان في الواقع. أحيانا الرياضيات تسمح لك تتخيل نماذج كثيرة، لكن هذا ما يعني أن الطبيعة كان ممكن تختارها. قبل ما أقول هذه القيم جاءت من بين احتمالات كثيرة، لازم أسأل هل هذه الاحتمالات حقيقية لو مجرد احتمالات داخل النموذج؟ وحتى لو قلنا نعم أنه هذه القيم كان ممكن تكون مختلفة، حتى لو قلنا هذا راح يجيك سؤال آخر، شلون عرفت أنها نادرة بهذا الشكل؟ كلمة نادرة مو إحساس، هي حكم. إذا ما تعرف كم احتمال موجود ولا تعرف شلون تتوزع الفرص بين هذه الاحتمالات، شلون راح تحكم أن هذا الشيء نادر أو مو نادر؟ لما تقول غير محتمل هنا أنت ما تحسب، أنت قاعد تتوقع، وهذا مو برهان. بدون هذا أي حكم على الندرة يبقى تقريبي، مو برهان ملزم أبدا، مو برهان ملزم. نحكي عن ندرة الكون بس ما نعرف كم عدد القيم الممكنة ولا شلون تتوزع، ومع ذلك نحكم. نعم، حجة الضبط ما تعتمد على الإحساس وحده، صحيح، لكن انتقالها إلى حكم احتمالي يحتاج افتراضات إضافية، كأنه أكو صندوق أكوان وكنا طالع من بين هذه الأكوان، طالع من الصندوق من بين هذه الأكوان، كنا طلع من هذا الصندوق. نموذج ذهني نستخدمه وننسى أنه نموذج. إذن الملاحظة موجودة صحيح، لكن الاستنتاج مو مباشر. عندك سلسلة أسئلة لازم تجاوب عليها. هل القيم ممكنة التغيير أم لا؟ كل القيم متاحة أم بعضها فقط؟ الاحتمالات متساوية بين القيم أم لا؟ هل الحياة هي المعيار الصحيح؟ كل جواب لهذه الأسئلة يحتاج استدلال، وهذا يخلي النقاش جدا عميق، لأن الموضوع مو فقط فيزياء، راح يتعدى إلى شنو يعني تفسير أصلا. هل التفسير يعني سبب، قانون، قصد؟ ممكن تقول أكو مصمم، ممكن تقول أكو أكثر من كون أو أكثر من طريقة لظهور الكون، ممكن تقول أكو قانون أعمق لم نعرفه بعد، أو القيم ظهرت ضمن مجموعة أكبر وإحنا في واحدة منها، أو حتى نقول القيم هكذا بدون سبب أعمق. كل خيار إلى كلفته، ماكو جواب بدون ثمن، وهذا هو الوضع الحقيقي للنقاش. إذن سؤال واحد، هل هذا الكون يدل على شيء أعمق لو إحنا اللي نحمل عليه معنى أكثر من اللازم؟ هنا تبدأ الفلسفة، مو نفرض النتيجة مسبقا، لازم نعرف كيف يمكن الاستدلال للوصول إلى النتيجة. ممكن يجي اعتراض يقول حتى لو ما نعرف كل الاحتمالات، واضح أن تغييرات صغيرة في بعض القيم ما تبقي لا نجوم ولا كيمياء، هذا وحده يدل على ضبط. يدل على حساسية، بس الحساسية مو نفسها ندرة،
أنت دا تقول لو تغيرت القيم تتغير النتيجة، تمام، بس حتى تقول نادرة لازم تعرف كم احتمال موجود أصلا وش قد فرصة كل احتمال. بدون هذا أنت يصير عندك ملاحظة بس مو حساب احتمالي. أيضا ممكن واحد يقول حتى لو ماكو يقين الضبط يخلي التصميم أفضل تفسير. أفضل مقارنة بشنو؟ إذا قارنت بس ويا الصدفة طبيعي يطلع التصميم أقوى، بس هذا تضييق للنقاش. أكو بدائل كثيرة، قانون أعمق، أكوان متعددة بتعدد فرضياتها. أنت إذا ما قارنت ويا كل هذه البدائل ما تقدر تقول أفضل تفسير. إذا ما نعرف المجال الكامل للاحتمالات ما نقدر نحكم، وإذا عدد الاحتمالات كبيرة أو حتى لا نهائي شلون راح نحسب؟ لما واحد يسمع حجة الضبط أول رد فعل يكون حتى لو ما أعرف الاحتمالات واضح أن تغيير صغير يغير كل شيء، وهذا إحساس قوي صحيح ما يصير نتجاهله، صحيح كلام مبني على نماذج فعلية مو تخمين. لكن السؤال هنا لما نغير قيمة هل فعلا نغيرها وحدها لو الواقع أعقد من هذا؟ في كثير من الحالات القيم غير مستقلة تماما. تغيير واحد من القيم، تغيير قيمة واحدة من القيم قد يفرض تغييرات أخرى على بقية القيم. يعني الصورة الشائعة نأخذ ثابت واحد نغيره الكون ينهار، هذه صورة مبسطة طبعا مو بالضرورة غلط بس مو كاملة. ممكن أكون مجموعات مختلفة من القيم تشتغل مع بعضها وتنتج كون قابل للتعقيد بشكل مختلف حتى مع التغيير، وهذا ما يلغي حساسية القيم لكن يمنعنا من حسابها بطريقة بسيطة كأن كل قيمة تتحرك وحدها. أيضا هنا لازم ننتبه لشيء آخر، احنا غالبا نحكم على نوع واحد من الحياة، يعني نقول الحياة مستحيلة لكن نقصد الحياة مثلنا ضمن قوانيننا، ضمن القوانين أو الحياة اللي نعرفها، وهذا فرق. مو حتى نقول أي شيء ممكن، لا، بس حتى نكون دقيقين احنا ما نعرف كل الأشكال الممكنة للحياة، كل الاحتمالات للأشكال الممكنة للحياة. فالأدق نقول الحياة كما نعرفها، لا الحياة بكل معنى ممكن. ممكن يكون هناك حياة تختلف عن طبيعة الحياة التي نعيشها، وطبعا أكو طرح أصلا ما يحكي عن حياة مثلنا، يتكلم عن أي شكل من التعقيد، وهنا النقاش يصير جدا ضيق وجدا دقيق لأنه يتكلم عن التعقيد مو عن شكل الحياة اللي احنا نعيشها. خلينا نرتب الصورة. عندنا 3 مستويات: ملاحظة، الكون يسمح بالحياة، وعندنا تفسير أولي هذا يدل على ضبط، وعندنا تفسير أعمق. تفسير أولي وتفسير أعمق. تفسير أعمق هذا الضبط يحتاج تفسير. المشكلة وين؟ في الانتقال، تصير قفزة من الأول للثالث، من كون يسمح بالحياة إلى هذا الضبط يحتاج تفسير. النقطة المهمة هي الثانية، هل فعلا هذا ضبط بالمعنى القوي؟ إذا انهز هذه النقطة، إذا انهزت باقي الحجة يتغير، كل باقي الحجة تهتز. فنرجع نسأل، إذا قلت هذه القيم خاصة نسألك مقارنة بشنو؟ إذا قلت نادرة نسألك حسب أي توزيع؟ إذا قلت مناسبة للحياة نسألك أي حياة؟ كل جواب يفتح سؤال، وهذا هو طبيعة الموضوع، لأن الحكم دا يصير على شيء ما عندنا، يعني في الخارج ما عندنا في الخارج تجربة عنه، دا يصير حكم على شيء في الداخل احنا دا نعيشه داخل الكون، مو في خارج الكون واحنا دا نلاحظه من الخارج. ما عندنا كون ثاني حتى نقارن.
احنا داخل الحالة نفسها، وهذا يخلي الحكم أصعب. شنو تتوقع من الواقع؟ تتوقع تفسير لكل شيء لو تقبل بوجود حقائق أولية؟ هذا السؤال راح يحدد موقفك أكثر من الأرقام. إذن إلى هنا إحنا سوينا شغلة واحدة، فصلنا بين الملاحظة والتفسير، وهذا أهم من كل التفاصيل، فصل الملاحظة عن التفسير، لأن إذا ما تفصل بينهم راح تتعامل ويا النتيجة وكأنها جزء من المعطيات. هنا عندنا اعتراض، هذا الاعتراض يقول حتى لو ما عندنا كون ثاني نقارن به نقدر نستخدم النماذج والمعادلات. العلم مو دائما يحتاج مشاهدة مباشرة. أكيد أنا مدى أطلب كون ثاني حتى نبدأ الكلام. النماذج مهمة، بس النموذج شي يقول لي إذا تغيرت القيمة تتغير النتيجة فقط. هذا اللي يقول لي إياه النموذج، ما يقول لي كم كان احتمال هذه القيمة أصلا، ما يقول لي هذا الشيء، ما يقول لي كم كان احتمال هذه القيمة. هنا الفرق يصير بين نتيجة فيزيائية داخل نموذج وبين استنتاج فلسفي عن الندرة والتصميم. أيضا ممكن واحد يعترض يقول عندنا كون وثوابت دقيقة، لو تغيرت تختفي الحياة. إذن هذا يحتاج تفسير، والتفسير ما يخرج عن 3 حالات: إما هذه القيم كانت ضرورية، يعني كان غير ممكن أن تكون بهذا الشكل، ممكن تكون بهذا الشكل، أو جاءت صدفة أو مقصودة. 3 حالات عندنا ما يخرج عنها: ضرورية، صدفة، مقصودة. 3 حالات. الضرورة مو صحيحة لأن نقدر نتصور قيم مختلفة، والصدفة مو معقولة لأن الاحتمال ضئيل جدا. إذن إذا سقطت الضرورة وسقطت الصدفة يبقى القصد فقط. إذن القصد مو احتمال، هو نتيجة لازمة. منو قال الخيارات فقط 3؟ ليش بس ضرورة وصدفة وقصد؟ وين باقي الاحتمالات؟ قانون أعمق، أكثر من كون بالصيغ المتعددة، وإلى آخره من الاحتمالات. إذا الحصر مو كامل عندك النتيجة ما تلزم. أيضا أنت تسقط الضرورة لأنه تقدر تتخيل قيم مختلفة، وهذا مو دليل. أنا أقدر أتخيل أشياء كثيرة، بس هذا ما يعني أنها ممكنة في الواقع. حتى تسقط الضرورة لازم تثبت أن القيم كان ممكن تكون بغير هذا الشكل فعلا، مو فقط في خيالك أو داخل نموذج. ومن تقول الاحتمال ضئيل جدا، ضئيل مقارنة بشنو؟ إذا ما حددت المجال ولا عرفت شلون تتوزع القيم، الرقم هذا ما يقول شيء. أي رقم بدون تحديد المجال والتوزيع هو رقم داخل نموذج، مو حكم على الواقع. كل نتيجة محددة تكون نادرة بهذا المعنى، وحتى لو سلمنا أنه الصدفة ضعيفة، هذا ما يثبت القصد. ليش؟ لأن إسقاط تفسير واحد ما يثبت تفسيرك. لازم تثبت أن كل البدائل الثانية، كل البدائل الأخرى مستحيلة، وهذا ما سويته أنت، هذا ما صار. القصد ممكن، نعم، ما عندنا مشكلة في هذا ممكن، بس مو لازم. القصد ممكن، نعم، بس مو لازم. حتى يصير لازم لابد أن تثبت أن القيم كان ممكن تكون بغير هذا الشكل فعلا، وأيضا لازم تثبت أن الاحتمال محسوب بشكل صحيح وكل البدائل الأخرى مستحيلة. إذا هذا ما موجود فالنتيجة مو إلزام، مجرد ترجيح قابل للنقاش. وحتى لو قلنا أنه الكون نادر، هل كل شيء نادر يحتاج تفسير خاص؟ لا، مو كل ندرة تعني قصد. ممكن النتيجة تكون قليلة الحدوث بس ما بها شيء يستدعي القصد. لو طلعت النتيجة، أي نتيجة كانت، لو طلعت من بين احتمالات كثيرة فهي نادرة بهذا المعنى. أي نتيجة من بين أي احتمالات تكون، يعني احتمالات كثيرة، تكون نادرة بهذا المعنى.
الندرة وحدها لا تكفي. السؤال المهم، شنو اللي يميز هذه النتيجة؟ طبعا هنا راح يجي الجواب، الحياة. شو يقول لك؟ الفرق أن هذا الكون يسمح بوجودنا. هذا صحيح، لكن لازم ننتبه إلى نقطة مهمة. احنا مو واقفين خارج الكون ودا نقارن، احنا داخل النتيجة نفسها. لو الكون ما كان يسمح بالحياة ما كان اكو أحد يسأل أصلا. إذن وجود السؤال مرتبط بوجودنا، وجود السؤال مرتبط بوجودنا، وهذا ما يلغي الحجة، لكن يمنعنا من التعامل مع وجودنا كأنه ملاحظة محايدة من الخارج. يمنعنا من هذا الشيء. يعني احنا نرى كون يسمح بالحياة لأننا موجودون في كون يسمح بالحياة، وهذا يفسر لنا ليش ما نستغرب أننا داخل هذا النوع من الكون، لكن ما يفسر لماذا هذا الكون موجود. نرجع للنقطة الأساسية، مو كل شيء نادر يدل على قصد. اللي يدل على قصد مو الندرة وحدها، لازم أكون نمط واضح يشبه الأفعال المقصودة. مثلا نقول كلمات مكتوبة، رسالة، آلة، ترتيب له غاية مباشرة مفهومة. أما في حالة الكون اللي إحنا نعيش به، فإحنا أمام قوانين وقيم وشروط تسمح بالتعقيد أصلا. أمام قوانين وشروط تسمح بالتعقيد. هذا ممكن يفتح مجال لأسئلة كبيرة، بس هذا ما يساوي مباشرة أنه هناك قصد. ما يساوي هذا الشيء. وجود التعقيد مو نفس وجود القصد، وهذا فرق لازم يبقى واضح. أكو أنظمة معقدة تظهر من قوانين بسيطة بدون أي توجيه، وحتى لو قبلنا أن الكون غير اعتيادي، يبقى السؤال، أي نوع من التفسير نحتاج؟ إيش نحتاج يا تفسير؟ نحتاج سبب، قانون أعماق، تعدد أكوان، قصد؟ إيش نحتاج يا تفسير؟ هسا واحد يقول أنت شلون تشبه بالنص أو الآلة أو الرسالة؟ هذا مو دقيق. الكون يشبه نظام موجه، مو مجرد نتيجة مثل ما تريد. التشابه يحتاج معيار. احنا نعرف القصد من النص والرسالة والآلة لأن عندنا خبرة سابقة بالقصد، بس الكون ما عندنا حالة مشابهة حتى نقيس عليها. مجرد وجود نظام أو تعقيد ما يكفي حتى نقول هذا. أيضا ممكن واحد يقول أنت تخلط بين هذه المواضيع. احنا ما نحكي عن مجرد ندرة، احنا نحكي عن ندرة زائد ملائمة للحياة، وهذا فرق كبير. يعني مو أي نتيجة نادرة، بل نتيجة محددة جدا وتخدم غاية واضحة. صحيح ما نحكي عن ندرة عشوائية، بس السؤال يبقى، هل مجرد كون هذه النتيجة مناسبة للحياة يحولها إلى شيء مقصود؟ احنا نستخدم الحياة كمعيار لأننا نعرف هذه الحياة، مو لأننا أثبتنا أنها الغاية الوحيدة الممكنة. وهذا هو الفرق المهم بين نتيجة تناسبنا ونتيجة صممت لأجلنا. فرق كبير بين نتيجة تناسبنا ونتيجة صممت لأجلنا. أيضا ممكن واحد يقول إحنا من خلال الاستقراء نشوف كل نظام منظم له فاعل، نص يعني كاتب، آلة صانع، برنامج مبرمج. فليش لما نشوف الكون بهذا التعقيد ما نقول أكو قاصد؟ احنا من نستقرأ داخل الواقع نصف أنماط داخل نفس الواقع. التشابه بالشكل ما يكفي. نقول هذه الظواهر مرتبطة ببعض، هذه الأسباب تؤدي لهذه النتائج، بس ما نطلع من هذا إلى أكو فاعل خارج المنظومة كلها. أنت هنا سويت قفزة من وصف، يعني وصف نمط داخل الظاهرة، إلى
تفسير ميتافيزيقي خارج الظاهرة، من داخل الظاهرة إلى خارج الظاهرة، سويت قفزة، وهذا يحتاج جسر منطقي يربط بين الطرفين. ما يكفي تقول احنا معتادين نشوف أنظمة لها صانع، لأن كل الأمثلة اللي ذكرتها وراح تذكرها احنا أصلا نعرف صانعها وعندنا تجربة مباشرة معها، أما الكون ما عندنا حالة مشابهة نقيس عليها. فأنت ما دا تستخدم الاستقراء بنفس الطريقة، أنت دا توسعه خارج مجاله، تحوله من أداة وصف إلى أداة إثبات لشيء خارج التجربة. الاستقراء يشتغل داخل الظاهرة، مو لإثبات فاعل خارج الظاهرة. وإذا تريد تطلع بهذه النتيجة لازم تجيب جسر إضافي، مو تعتمد على نفس الأمثلة اللي داخل النظام. وحتى لو استشهدت بتعقيد الكائنات الحية، هذا التعقيد ما جاي من خارج الطبيعة ولا مفروض عليها. احنا بدنا نشوف هذا التعقيد في الكائنات الحية، نشوفه يتكون بداخلها بشكل تدريجي وضمن قوانينها. فوجود التعقيد مو دليل مباشر على وجود قصد. ما يصير نخلط بين شيء نعرف صانعه من تجربة مباشرة وشيء نراه يتكون داخل النظام نفسه. إذا كان التعقيد ممكن يظهر من داخل القوانين نفسها، فالسؤال راح يتغير من لماذا هناك تعقيد إلى لماذا القوانين بهذا الشكل. إذن التصميم تفسير مريح، لكن هل هو يحدد شيء لو يقبل أي نتيجة؟ إذا كان عندنا نتائج مختلفة مهما كانت وتقدر تفسرها بنفس الطريقة، فهذا التفسير ما عاد يشرح، صار مجرد إعادة صياغة للسؤال. يعني بدل ما تقول ليش هذا الكون، تقول هذا ما أراده الفاعل، والسؤال نفسه يبقى ليش هذا الشكل بالذات. زين، هل التصميم يعطي توقعات واضحة؟ لو قلنا أكو قصد مباشر، شنو نتوقع نشوف؟ كون مباشر بسيط بدون هدر، نتوقع نشوف هذا؟ احنا اللي نشوفه في الواقع شنو؟ زمن طويل جدا، تطور بطيء، انقراضات وفوضى، محاولات كثيرة وفشل أكثر. هذا ما ينفي التصميم صحيح، لكن يسأل هل التصميم هنا يفسر فعلا؟ التصميم يفسر لو هو يستوعب أي نتيجة بعد وقوعها. إذا تقول هذا أسلوب الفاعل، نرجع لنفس المشكلة، نتائج مختلفة يمكن إدخالها تحت نفس التفسير، وهنا التفسير يصير واسع أكثر من اللازم. هل هذا يعني التصميم مستحيل؟ لا. هل هو نتيجة لازمة؟ أيضا لا، هو احتمال ويحتاج استدلال واضح. هسه واحد يقول لا، التصميم ما يقبل أي نتيجة. احنا ما نقول أي كون يدل على التصميم، احنا نحكي عن هذا الكون تحديدا لأنه يسمح بالحياة والعقل والوعي والقوانين المنتظمة. صحيح، ما حد قال أي كون بنفس القوة، لكن حتى تقول أنه هذا الكون بالذات متوقع أنه تحت التصميم، لازم تبين شنو نتوقع من التصميم أصلا. نتوقع حياة، أي نوع من الحياة بأي طريق؟ هل نتوقع كون مباشر لو طويل زمنيا ومليء بالانقراضات والفوضى؟ إذا ما عندنا معيار مستقل للتوقع، يبقى التصميم تفسير بعد وقوع النتيجة، مو استدلال ملزم. أيضا ممكن واحد يقول وجود الهدر والانقراض ما ينفي التصميم، لأن المصمم ممكن تكون له حكمة لا نعرفها. صحيح، ما ينفي، وأنا ما استخدمت الهدر حتى في التصميم، استخدمته حتى أقول التصميم ما يعطينا توقع واضح. إذا الكون مرتب، إذا الكون المرتب، هذا الكون المرتب يدل على تصميم، والكون الطويل المليء بالفوضى والانقراضات أيضا يدل على التصميم،
فشنو الشيء اللي لا يدل عليه؟ هنا المشكلة، التفسير صار واسع جدا. إذن التصميم احتمال بس مو نتيجة لازمة، وإذا ما اعتمدناه يبقى السؤال شلون نفسر هذه القيم. هنا عندنا طرح آخر يحاول يفسر بدون ما يفترض فاعل مباشر. هذا الطرح هو تعدد الأكوان، مو كون واحد. بحسب هذا الطرح قد يكون هناك عدد هائل من الأكوان، قيم مختلفة، شروط مختلفة، وإحنا ببساطة في واحد من هذه الأكوان اللي يسمح بوجودنا. إذن الطرح يصير كالتالي: إذا عندنا محاولات كثيرة طبيعي يظهر واحد مناسب. التعدد هنا مو من الضبط نفسه، التعدد من نماذج نظرية افتراضية أوسع. النماذج عديدة وإلها حسابات رياضية ومعادلات، مثل بعض صيغ التضخم الكوني اللي فكرته أنه الكون بالبداية تمدد بسرعة هائلة جدا. بعض النماذج تقول هذا التمدد ما وقف، هو مستمر بمناطق أخرى، وكل منطقة ممكن تصير كون بقيم مختلفة. يعني التضخم يولد أكوان متعددة مو كون واحد. عندنا أيضا من جهة ثانية تفسيرات ميكانيكا الكم، مثل فكرة كل الاحتمالات الممكنة تتحقق. يعني مو نختار نتيجة واحدة، كل نتيجة تصير ممكنة باتجاه محتمل لكن في فرع مختلف، وهذا يسموه تعدد العوالم. نعم، التعدد يوفر عدد محاولات بس ما يحدد شلون تتوزع القيم، وهل كل القيم متاحة أو هل بعضها أرجح أم لا. بدون هذا المشكلة ما انحلت، فقط كبرت. بدل كون واحد غير واضح صار عندك عدد كبير غير واضح. التعدد ما يخلق الإمكان، هو يفترض أن الإمكان موجود مسبقا، يعني يحقق الإمكانات إذا كانت ممكنة أصلا. إذا شروط الحياة غير ممكنة حتى عدد كبير من الأكوان ما يغير شيء. فالسؤال يبقى شنو الممكن أصلا؟ إذن هل التعدد يحل مشكلة؟ يخففها؟ نعم. ينهيها؟ لا، لأنه يعتمد على نماذج غير محسومة، افتراضات عن الإمكان، بس بالمقابل يعطي آلية. يعني ما يكون صحيح لمجرد أنه يعطي آلية، لكن لأنه يقدم محاولة تفسيرية أكثر من مجرد التوقف عند المعطى. خلينا نرجع لنفس الصورة. هسه مو عندنا حل واحد، عندنا مفاضلة. صار عندنا مفاضلة، كل خيار يحل من جهة ويفتح جهة ثانية، والسؤال المهم هو أي كلفة مستعد تتحمل؟ أي كلفة مستعد تتحمل؟ هنا الفرق يكون مو بين صح وخطأ فقط، لا، بين تفسير يعطيك صورة وتفسير يريحك نفسيا. أي تفسير يقدم أكثر بكلفة أقل. ماكو معيار واحد يحسم، البساطة وحدها ما تكفي، والتفسير لوحده مو كافي، والتوقعات مو واضحة بكل الخيارات. التصميم يضيف فاعل، التعدد يضيف أكوان كثيرة، غيرها يقف عند المعطى، وأنت تختار شنو تقبل وشنو ترفض. والاختيار طبعا هنا مو شرط دليل، واحد يختار لأنه يعطي معنى مثلا، واحد يختار لأنه أبسط، واحد يختار لأنه أقرب للعلم، وهذا مو حسم، هذا اختيار داخل إطار، ولهذا النقاش يظل مفتوح. فشنو نسوي؟ نحاول نضغط على كل تفسير من داخله، نشوف هل يصمد فعلا، مو كفكرة عامة ولا شعور، من الاستدلال. نحتاج نمسك معيار واضح، نحاول نمسك كم معيار واضح. مثل معيار نقول التفسير الأبسط، يعني إذا كان يشرح فعلا أم لا، معيار التفسير الأبسط. القوة التفسيرية، يعني ما يكتفي بتسمية المشكلة، لازم يوضح ليش ظهرت بهذا الشكل. عندنا معيار القدرة على التوقع، يعني التفسير الجيد ما يفسر بعد وقوع الشيء فقط، لازم
يقيد توقعاتنا لهذا الشيء قبل وقوعه. أيضا عندنا معيار كلفة الافتراضات، كل ما تضيف كيانات أكثر تدفع ثمن، والكلفة وحدها أيضا ما تحسم. أحيانا تفسير فيه افتراضات أكثر ويكون هذا التفسير قابل للفحص أو أوضح في نتائجه، يكون أقوى من تفسير بسيط لكنه غامض. ممكن واحد يعترض ويقول أنت تقول التعدد أقوى من التوقف عند المعطى لأنه يعطي آلية، بس التعدد نفسه غير محسوم، فليش أصلا تعطي أفضلية؟ ما أقول أنه صحيح، أقول فقط أنه يقدم محاولة تفسيرية أكثر من مجرد التوقف. التوقف عند المعطى يقول القيم هكذا ونقف، أما التعدد يحاول يشرح شلون ممكن تظهر قيم مناسبة ضمن عدد كبير من الحالات. هذا ما يخليه حاسم، صح، بس يخليه تفسير أغنى من مجرد الوقوف. هسه هنا من نقول لماذا هذه القيم بالضبط؟ هل إحنا فعليا نسأل عن الأجوبة؟ لأن مو كل لماذا إلها نفس النوع من الجواب. أكو فرق بين تفسير يشرح كيف يعمل هذا الشيء، تفسير يشرح كيف يعمل الشيء، وبين تفسير يشرح لماذا هو هكذا من الأساس. فرق. كيف يعمل هذا الشيء هذا مجال العلم الطبيعي، كيف يعمل هذا مجال العلم الطبيعي. لماذا هو هكذا هذا غالبا يتجاوز العلم، وهنا المشكلة. احنا نطلب من السؤال جواب من مستوى أعلى بدون ما نثبت أنه يحتاج لهذا الجواب. يعني إذا نسأل ليش الحجر يسقط، نقول بسبب الجاذبية، هذا تفسير كافي علميا. لكن إذا سألت ليش الجاذبية موجودة أصلا، هنا دخلت مستوى ثاني، مو بالضرورة يكون جوابه علمي فقط. نفس الشيء في موضوعنا، لما نسأل ليش هذه القيم، هنا هل نطلب قانون أعمق، لو سبب قصدي، لو تفسير نهائي؟ هذه مستويات مختلفة. نسأل هل فعلا لازم يكون أكو تفسير أعمق، لو ممكن نوقف عند القوانين ونقول هذا هو الواقع. يعني هل كون القيم كما هي يخلق تناقض؟ الجواب لا. أقصى شيء أنه غير متوقع أو غريب. غير متوقع مو نفس مستحيل، وهذا يكسر فكرة أنك مجبر على تفسير معين، لأن عدم التفسير هنا ما يولد تناقض. يعني ماكو شيء يجبرك تتبنى تفسير معين. هل لازم أصلا نطلب جواب من هذا النوع؟ إذا قلت لازم أكو تفسير نهائي راح تواجه سؤال ليش هذا التفسير النهائي موجود؟ وهكذا تستمر السلسلة. يعني طلب التفسير المطلق ما ينهي المشكلة، فقط يؤجل المشكلة. فإما تقبل نقطة توقف أو تدخل في سلسلة لا نهائية، وفي الحالتين ماكو شيء يميز حجة الضبط. ماكو شيء يميز حجة الضبط عن أي سؤال فلسفي عام. ماكو شيء يميزه عن أي سؤال فلسفي عام. هسه واحد يقول احنا من نسأل ليش هذه القيم، هذا سؤال مشروع، وانت بدل ما تجاوب تقول ممكن ما يحتاج جواب، وهذا هروب من السؤال مو جواب. أنا ما دا أهرب من السؤال، أنا دا أحدد نوعه، لأن مو كل سؤال يحتاج نفس نوع الجواب. إذا ماكو تناقض، ما عندنا تناقض ولا استحالة، فالسؤال يتحول من إلزام إلى طلب تفسير إضافي، وهذا فرق مهم. أنا ما أقول لا تسأل، أقول لا تتعامل ويا السؤال وكأنه يفرض النتيجة. هسه تقول لي العلم نفسه يبحث دائما عن تفسير أعمق، فليش توقف هنا؟ صحيح، العلم يبحث عن تفسير أعمق، بس ما يفترض مسبقا أنه لازم يوصل لنهاية. العلم يشتغل خطوة بعد خطوة، مو يبدأ من لازم أكو تفسير نهائي.
هذا افتراض فلسفي مو نتيجة علمية. أيضا اعتراض يقول خلينا نترك كل الاحتمالات ونسويها بطريقة أقوى، نستبعد كل البدائل. إذا كل التفسيرات الأخرى فشلت يبقى التصميم حتى لو ما حسبنا احتماله. هذا الاستدلال به مشكلتين. شلون تأكدت أنك غطيت كل البدائل؟ إذا أكو احتمال واحد ما حسبته الاستدلال كله ينهار، لأنك بنيت النتيجة على حصر غير مضمون، وإحنا بينا أنه الاحتمالات متعددة. أيضا أنت ما أثبتت استحالة البدائل، أثبتت فقط أنها غير مفهومة بالكامل أو ضعيفة بنظرك، وهذا ما يكفي، لأن عدم الفهم ما يساوي استحالة. النتيجة أنت ما أثبتت التصميم، أنت فقط استبعدت بعض الخيارات بشكل غير كامل. حتى ينجح هذا النوع من الحجة لازم تعرف كل البدائل، مو تحصرها حسب التفضيل الذهني اللي عندك، وبعدها لازم تثبت استحالة كل واحد منها، وهذا غير ممكن هنا. فالتصميم ما يصير نتيجة لازمة، يبقى مجرد احتمال من احتمالات عديدة. هسه ممكن واحد يقول العقل محدود، شلون تستخدمه حتى تنفي المصمم؟ العقل محدود، شلون تستخدمه حتى تنفي المصمم؟ احنا ما عندنا غير العقل. إذا العقل ما يكفي فأي كلام عن إثبات المصمم يسقط تلقائيا. إذا كان العقل نفسه ما يكفي فمحاولة إثبات أو أي كلام عن إثبات المصمم هو يسقط تلقائيا. اللي يريد يثبت وجوده هو اللي لازم يجيب دليل، مو أنا أثبت أنه غير موجود. وأي شيء ما عليه دليل ما نتعامل وياه كمعرفة لازمة، نتعامل وياه كاحتمال إلى أن يثبت. احنا هنا نحكي عن الإثبات مو عن الوجود نفسه. الوجود ممكن، بس إثباته هو محل البحث. إلى هنا الصورة صارت أوضح، مو لأننا وصلنا إلى جواب نهائي، بل لأننا عرفنا حدود الأسئلة. مو كل ندرة تعني قصد، مو كل نظام يعني تصميم، مو كل سؤال يفرض جواب. اللي بقى مو النتيجة، اللي بقى هو طريقة التفكير. بهذا نكون وصلنا إلى نهاية الفيديو. شكرا جزيلا لإصغائكم، دعمكم بالتفاعل، إعجاب، تعليق، مشاركة، أو حتى نسخ رابط المشاركة، فقط نسخ رابط المشاركة. هذا الدعم يساعد هذا النوع من المحتوى في أن يصل لمن يبحث عنه، فلا تهمله لطفا. طابت أوقاتكم ودمتم بألف خير.